جيت ندير معكم unboxing parce que لحقتني la commande تاعي تاع Shein. هاد المرة فيها شوفوا des articles à chaque fois كنت حابة نسيهم وكتب ربي اليوم كومونديتهم والحمد لله ما ندمتش. شوفوا كومونديت هذيك la robe الاولى، هاد الجيلي عجبني تاع demi-saison. كومونديت هادو c'est des rangements تاع الميك اب شابين بزاف بزاف et très très solides. سبحان الله، انا Shein دائما دائما عندي زهر معاهم. هادي la deuxième. زدت كومونديت تاني كاين واحد ال jean oversize، هذا كومونديناه لعلاء، ما راهوش هنايا، c'est bon. زيد تاني هادي اللي يعرفوا واش يديروا بها يقول لي، حاجة سهلة وحاجه هايلة vraiment. هادي حاشاكم تلصق في la baignoire وتغسلوا بها رجليكم، كيفاش nettoyer كيفاش هايلة magnifique. هاد العباية en jean، القماش تاعها بزاف بزاف شباب ورقيق هايل. هادو تاع تليفون. وهاد الزوج ال coup de cœur، شوفوا الاولى هادي c'est une huile pour les lèvres. هادي جيت ندير معكم unboxing parce que لحقتني la commande تاعي تاع Shein. هاد المرة فيها شوفوا des articles à chaque fois كنت حابة نسيهم وكتب ربي اليوم كومونديتهم والحمد لله ما ندمتش. شوفوا كومونديت هذيك la robe الاولى، هاد الجيلي عجبني تاع demi-saison. كومونديت هادو c'est des rangements تاع الميك اب شابين بزاف بزاف et très très solides. سبحان الله، انا Shein دائما دائما عندي زهر معاهم. هادي la deuxième. زدت كومونديت تاني كاين واحد ال jean oversize، هذا كومونديناه لعلاء، ما راهوش هنايا، c'est bon. زيد تاني هادي اللي يعرفوا واش يديروا بها يقول لي، حاجة سهلة وحاجه هايلة vraiment. هادي حاشاكم تلصق في la baignoire وتغسلوا بها رجليكم، كيفاش nettoyer كيفاش هايلة magnifique. هاد العباية en jean، القماش تاعها بزاف بزاف شباب ورقيق هايل. هادو تاع تليفون. وهاد الزوج ال coup de cœur، شوفوا الاولى هادي c'est une huile pour les lèvres. هادي.